السلام عليكم البنات، غنشارك معكم اللوبيا بخيزو. انا عندي اللوبيا هي بايته مفزكاها، والمقادير درت مطيشه، البصله، المعدنوس، الخرقوم، البزار، الملحة، سكينجبير، الزيت. البنات انا درت المرقه حتى طيب اللوبيا، عاد غنزيد عليها خيزو. ملي طابت اللوبيا انا عاد غادي نزيد عليها دابا خيزو. دابا غنردها طيب على ما يطيب خيزو ونشاركها معاكم. اللوبيا اللي شاركت معاكم بخيزو، نتمنى تجربوها، راه كتجي زوينة، بالصحة والراحة.